السلام عليكم البنات الغزالات، لاباس عليكم؟ كي درتو؟ صحيحتكم لاباس؟ الوليدات كلشي مزيان؟ رمضان كريم، يدخل عليكم بالصحة والسلامة يا ربي والنجاح للوليدات. كيف ما كتشوفوا، اليوم جيتكم بالوصفه ديال la soupe ديال ال chicken بالزرع، يعني la soupe صحية بزاف. وكي كتعرفوا حنايا في رمضان يعني خصنا نوعوا شويه، ما نبقاوش غير الحريره الحريره. الانسان كيبغي ينوع وياكل شي حاجة صحيه. ويلاه معايا وما تمشيو فين باش تتابعوا معايا الوصفه. واللي غادي نحتاجو البنات في هذه الوصفه، هانتوما كي كتشاهدوا معايا، هنايا خديت جهد كاس صغير ديال الزرع اللي مهرس، وكل واحد شنو كيسميه. عندي بصله مقطعه بهذا الشكل، صدر ديال الدجاج، جوج مطيشات مقطعين صغار، ثلاثة ديال الفصوص ديال الثومه، معلقه كبيرة ديال مطيشه ديال الحك، وعندي شي شوية ديال الربيع، معلقه صغيرة ديال التحميره، ومعلقة صغيرة ديال الكمون، معلقه صغيرة ديال الكركم، البزار والملح على حسب الذوق. ان شاء الله غادي نضيفوا شوية ديال الزيت، ومن بعد ما الزيت ديالنا سخنات غادي نضيف عليها البصله ونخليها تتحمر شوية. وملي كتولي البصله هكذا couleur brown، لون عسلي، كنضيف عليها الدجاج. نضيفو الإقامة ديالنا، صافي نبدا نخلط. هاد la soupe البنات راها كتجي بنينه بزاف وصحية، جربوها ان شاء الله غادي تعجبكم. مرة مرة نحركو باش ما تحرقش لينا. نضيفو الثوم، غادي نضيف معلقه كبيرة ديال حبه المطيشه، دابا ان شاء الله غادي نضيف جوج مطيشات مقطعين، كتعرفوا سيدنا رمضان الانسان كيبغي شوية الشهيوات، كيبغي عاوتاني يبدل، يعني الحريره ديما ماشي صحية بصراحة، ديما الانسان ينوع شوية. غادي نضيف الماء يكون شوية سخون، ما ديروش الماء بارد. الماء يعني يكون شوية سخون باش التلاصق ديالنا كتجي بنينه. صافي ونخليوها ان شاء الله تطيب شوية، ومرة مرة بطبيعة الحال كنحركو باش ما يتلصقش لينا. هانتوما غير صافي بدا يشرب شوية. غادي نزيد واحد شوية ديال الزعتر. هذا كيبقى غير اختيار، ماشي ضروري. انا كتعجبني النسمه ديال الزعتر. هنايا غادي نضيف الزرع اللي كنت قلت لكم عليه، وغادي نضيف عليه الماء سخون. صافي، وغادي نخليه يطيب. كي كتشاهدوا معايا هانتوما كتشوفوا الزرع ديالنا ها هو باقي كيطيب، وتبارك الله راه كيزكى كيولي كثير. داكشي علاش درت جهد كاس صغير. وكي كتشوفوا الغزالات ديالي ها هو الزرع ديالنا طاب وشرب وصافي، ما بقاش فيه الماء. وان شاء الله غادي نضيفو على داك المرق ديالنا. وكي كتشوفوا البنات هاني ضفت الزرع على المرق ديالنا، وغادي نضيف شوية ديال الماء سخون ونخليه يطيب شوية. غادي نضيفو زيت الزيتون، كي كتشاهدوا البنات راها طابت هانتوما. راه كتجي بنينه بزاف. نضيف عليها شوية د الربيع. كتشوفوا الغزالات هانتوما كتشوفوا la soupe كيفاش طابت وتبعتوا معايا هانتوما. ولا عجبتكم ما تنسونيش بال like واشتراك مع العائلة، والى اللقاء الى فيديو القادم ان شاء الله. مع السلامة، bye.